حبايبي الغاليين، حد فكر فيكوا في يوم يعمل الخيار محشي؟ انا بقى اللي حشيت الخيار. ايه رايكم؟ شفتوا؟ بصوا عامل ازاي. ايوه حشيته، بس مش محشي. حشيته وخللته، خليته تحفه. ولا بيبسي الغلابه بقى، بيقولوا عليه ايه، ويسكي الغلابه ولا بيبسي الغلابه تقريبا. بصوا الميه بتاعته، بتاعت التخليل بتاعته، شكلها عامل ازاي. ميه الترشي تحفه، طعم روعه. طعم روعه، كفايه تشربيها بس كده، مش حادقه وجميله، حلوه قوي قوي يا جماعه. ممكن تغمقي لونها، تزودي شويه بابريكا لو انت عايزه. تحفه. عايزين تعرفوا الطريقه؟ يلا بينا على الفيديو. حبايبي طمطومه، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله هنبدا وصفه جديده من وصفات طمطومه. دي قناتي ماما طمطومه للطبخ، واللي ما يعرفنيش انا فاطمه خليل. وان شاء الله اقدم لكم النهارده الخيار، تخليل الخيار بطريقه جديده قوي، جديده جدا، هتعجبكم وهتاكلوا خيار زي العسل. هنعوز النهارده ده كيلو خيار اهو، وهنعوز قرنين فلفل احمر، وثلاثة فلفل اخضر، ده مش حامي على فكرة، في قرن واحد حامي والاتنين دول عادي، وليمونتين متقطعين، ودي نص حزمة كزبرة ونص حزمة كرفس، طبعا مغسول ومتنضف. وهنا عندنا توابل الترشي، معلقة كزبرة، معلقة صغيرة توم باودر، معلقة صغيرة زنجبيل، معلقة كبيرة بابريكا، معلقة صغيرة لورو مطحون على حبهان مطحون، ومعلقه شطه. ودي التوابل اللي بتعمل طعم الترشي عند، والريحه عند بتوع الترشي. وهنعوز كوبايه خل، وطبعا الملح بتاعنا. وهنبتدي بقى هنروح على البوتاجاز علشان نكمل الطريقه. بس الاول، اللي لسه معايا ما ينسانيش في اللايك والشير وكومنت صغير يا جماعه، عشان احس ان تعبي بفايده. يا ريت يعني ما تنسونيش في كومنت صغير حلو من بقكم كده، ولايك، واللي مش مشترك يشترك عشان يوصلوا كل وصفاتي. هنروح بقى على البوتاجاز. الخيار يا جماعه ده هتاكلوه تاني يوم، يعني مش هيغيب ولا اي حاجه، علشان كده تكتفوا، دي نصيحتي، تعملوا كيلو على اساس ان لما يخلص تعملوا تاني يعني. تمام، يلا بقى بينا على البوتاجاز. يلا. طبعا هنا حبايبي انا حطيت حله اهي على البوتاجاز. هحط فيها حوالي لتر الا ربع ميه، وهحط فيها كمان كوبايه الخل اللي احنا قلنا عليها. وطبعا لو خل بلسمك يبقى افضل. تمام. عقبال ما الميه دي تغلي هنعمل ايه؟ هحط كمان معلقتين كبار ملح، معلقه، حط كمان معلقه كبيره سكر. هنقل بس الحله على العين التانيه. هنسيب الميه دي تغلي، وعقبال ما تغلي هنعمل ايه؟ هنجيب الخيار بتاعنا، هنبتدي نشق الخيار كده اهو، كده زي ما بنشق البتنجان لما بنيجي نخلله كده. شقنا الخيار بتاعنا، نركنه، ونبتدي نحضر بقى في ايه؟ في الخلطه اللي هنحشي بيها الخيار. هو ده خيار مخلل محشي. هنروح بقى نحضر الخلطه، تعالوا معايا. هنحضر بقى الخلطه بتاعتنا اللي احنا هنحشي بيها الخيار. ده طبعا زي ما انا قلت لكم، نص ربطه كزبره ونص ربطه كرفس. طبعا اسهل حاجه في تخريط الخضره المقص. هنخرطها ناعمه على قد ما نقدر كده بالشكل ده. انا مش عايزه اعملها في الكبه عشان ما يعني ما تعسرش. كده خلاص يا حبايبي، انا خرطت الكرفس والكزبره اهو. هروح بقى اضرب افرم الفلفل دون في الكبه وارجع لكم. كده حبايبي طبعا فرمت الفلفل اهو، الاحمر والاخضر في الكبه. هجيب بقى البوله اللي انا هخلط فيها الخلطه اللي هحشي بيها الخيار. طبعا الخلطه دي لو فاضت منك عادي ممكن تشيليها تخللي بيها بتنجان او اي حاجه تانية. و هحط عليها الفلفل، وهحط عليها كمان دي شويه توم اهو.
وهحط عليها التوابل اللي انا قلت لكم عليها، نصها اهو. وطبعا هحط عليها برضو معلقه صغيره ملح. وهقلب بقى الخلطه دي كده كلها مع بعضها. هنسيب بقى الخلطه دي كده على جنب، وهنروح للميه. طبعا سخنت قوي، يعني قبل الغليان بسنه. هننزل فيها الخيار بتاعنا، هنطفي عليها، هنغطيها ونسيبها حوالي 10 دقايق. ورجعت لكم تاني حبايبي بعد ما مر 10 دقايق. هنبتدي بقى نعمل ايه. طبعا ما تنسوش ان انتوا تطفوا النار، يعني غليت الميه، حطيت الخيار، طفيت النار، سبتها 10 دقايق اهو. طلع الخيار بقى بتاعنا كده بالشكل ده. الميه دي هنستخدمها، ده الخيار اهو طبعا، ودي الخلطه اللي جهزناها، ودي العلبه اللي احنا هنحط فيها اهي. هنجيب الخياره، هنفتحها كده بالراحه طبعا، وهنبتدي نحط فيها الخلطه بتاعتنا. هنحط شويه من الخلطه دي الاول في العلبه كده اللي احنا هنخلل فيها الخيار اهو. مش كده نرصه. طبعا ايه معلش يعني تحاولي بقى بايدك كده، معلش بقى مضطره اعمل بايدي اهو. مش كده. طبعا ما اقولكوش طعم الخيار ده هيبقى عامل ازاي، تحفه. هنرص واحده كمان اهي. اهو هكمل بقى الكميه وارجع لكم بخلص. رجعت لكم تاني طبعا يا حبايبي بعد ما حشيت كل كميه الخيار اللي عندنا. هنبتدي نحط عليها التوابل اللي احنا كنا سايبينها. وهنحط عليها الليمون بالشكل ده، حلقات الليمون. وهنحط عليها كمان معلقه صغيره كده ملح. وهحط مع التوابل سنه قرفه صغيره، بتدي طعم تحفه، لان دي هتبقى زي ميه الترشي بالظبط. الميه بقى اللي احنا سلقنا فيها الخيار هي اللي احنا هنزود بيها بالشكل ده اهو. هنغطي العلبه بتاعتنا بالشكل ده. ده تاني يوم هتاكلي منه اخر جمال واخر حلاوه، والميه هتشربيها كمان زي ميه الترشي. وبعد كده تاني يوم اما يبرد خالص هتحطيها في التلاجة وتطلعي منه بقى وتاكلي احلى خيار هتدوقيه. والميه تحفه. تمام. يا ريت اللي لسه معايا لحد دلوقتي في الفيديو ما ينسانيش باللايك وكومنت صغير عشان افرح واحس ان انا مقبوله منكم. ومش رجعت لكم تاني يا حبايبي بعد ما الصبح طبعا كده الخيار انا عاملاه بالليل، واحنا الصبح اهو حوالي الساعه 8. هنفتح بقى ونشوف الاخبار. طبعا بسم الله ما شاء الله، بصوا الميه عامله ازاي. هنجيب بقى طبق كده عشان نشوف بقى ايه الاخبار كده. طبعا بصوا الخيار استوى وتحفه، بصوا عامل ازاي. بصوا الخيار عامله ازاي، وطعم بقى طبعا الحشوه جوه اهي. رهيب، طعم روعه، ومش حادق، حدوقيه مناسبه، وطعمه جميل جدا. يا ريت تجربوا مخلي الخيار بالطريقه بتاعتي، هيعجبكم جدا. وهتعملوه على طول. نشوف بقى ميه الترش بتاعتنا اخبارها ايه.
طبعا بصوا زي ما بيقولوا ايه، ويسكي الغلابه او بيبسي الغلابه. بصوا عامله ازاي. طبعا انت ممكن تصفيها من الخضره وممكن تشربيها بيها يعني. بصوا شكلها عامل ازاي. طبعا لو انتوا عايزين تغمقوا لونها شويه او تحمروا شويه زودوا شويه بابريكا، وطعمها حكايه تحفه. يا ريت تجربوا الخيار المخلل المحشي زي ما انا عملته كده، وتقولوا لي ايه رايكم في الكومنتات. واشوفكم في وصفه جديده من وصفات طمطومه. مع السلامه.